Donc voilà، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. مرضونا نفسيا، نفسيا مرضونا. Et puis voilà، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. ليه اختي تبكي؟ روحي نقول لك روحي امسحي لي دميعاتك. عليه انا خويتك كنت ضعيفة ما بكيتش، انا تاني بكاني الحب. يعطيه الكلب ان شاء الله. الحب c'est quoi؟ الحب هو الاحترام، الحب هو كي يدلعك، الحب هو كي يهتم فيك. يا وسمعوني، يديوها مني يا البنات، اقسم بالله العلي العظيم قلت ديها من الجرب وما تديهاش من طبيب. يا ولي يحبك ما يبكيكش، يا ولي يحبك يخاف على دمعتك تهود. الراجل اللي يحبك راه يخاف على دمعتك تهود، راه يخاف عليها تهود. كنا رواحي انا نقولها لك، وبقى يعاودي هذا الفيديو 20,000 مرة حتى ندخل لك في راسك. هذيك يا اختي، شفتي الراجل كي يكون يحبك، وهذه انا نبصم لك عليها بالعشرة، الراجل كي يكون يحبك هو اللي يسقسي عليك، الراجل كي يكون يحبك يما الحنانة هو اللي يبعث لك les messages، هو اللي تنوضي الصباح تلقاي bonjour حبيبتي t'as bien sommeil. الراجل كي يعود يحبك هو اللي يهتم بك، هو اللي يقول لك حاب نشوفك يما توحشتك، نروحو نشربوا قهوة مع بعضانا، نروحو كاش restaurant نتغداو. Oui، هذا هو الراجل اللي يحبك. اما هذاك اللي لاعبها ما يخاش، اروحي نقول لك انا واش ديري له، ياك هو ما يخراش. تكوني ما تخرجش كتر منه. Je sais que c'est difficile، surtout لي وحده تكون love على هذاك الانسان. حطي في بالك باللي اللي خلق هذاك الانسان خلق غيره، هذه اول حاجة. تاني حاجة، نوضي هذيك يا اختي شوفي روحك في المراية واش تقولي، قولي انا واش ناقصني، انا واش ناقصني. راهم في حاله، راه تلقايهم ما يشبهوا الوالو، وتلقايهم ضاربين غير الصيوده ويحبوهم ويحلفوا بريسانهم، ما ناقصك والو. Donc ما ترخصيش روحك يما الحنانه، non ترخصيش روحك يا قلبي، non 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 non. ياك هو ما يسقسيش ما يعيطش، c'est difficile صح، معليش. نقولك انت نعطيك واحد l'astuce باش تشوفي est-ce que يحبك ولا لا. درك احنا واش راح نديرو؟ ياك هو متابعاتو في الفيسبوك، في سناب شات، في الانستغرام، ما عباليش فهموه في les réseaux sociaux. حطي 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 هكا كيما مالفه تحطي، بعدا جبدي روحك ضربه واحدة من les réseaux sociaux، ما تحطي والو والو. يعيط ما تهزيش، هذا اذا عيط. اذا ما حطيتي والو في les réseaux sociaux عيط هبل بالعياط، يعني ها راه شوي يحبك، ما تهزيش عليه. انت تاني كي عيط لك ما تهزيش، ما تبعتيش يا اختي، ما تجي راح تهزي التليفون تكتبي احكمي يدك اضربيها، انا مانيش رخيصة، انا مانيش كلبه، انا مانيش à ce point رخيصة، انا عندي عزه نفس، انا عندي قيمة، انا لاباس بيا، ايش اداني علاش هذا الراجل اللي ماهوش مقيمك درك مادامك صاحبته، زعما صاحبته ما كيش زوجته، ها كيفاش راح يقيمك الاخويا من تزوجي؟ هاو الراجل احنا معروف هاد الشي مش غير في الجزائر، في الدنيا كل. الراجل كي كان يخرج مع واحدة حب وغرام ودنيا وحبك دربالي و le feu و l'amour، اوه اوف اوف، ريحة l'amour تكون بيناتهم. كي يتزوجوا تطفى هذيك ريحة l'amour شوية، parce que 24 ساعة وهما مقابلين بعضاهم، صح ولا لا؟ علاش تخرجي معاه؟ تخرجي معاه باش تتزوجي بيه، ما تتزوجي بيه هذا يحطم لك حياتك نفسيا، يدمرك يدمرك. Parce que المراة وش هي؟ المرأة قوية، أقوى امرأة في الحب وفي التمنيك، هذا كله أنا راني قدامكم، ما نتحيش للراجل لو كان يكون نعشق فيه الموت. المرأة c'est quoi؟ المرأة الكلمة الحلوة، المرأة الاهتمام، ما تهتمش بالمرأة، المرأة راح تدخل بعضاها، المرأة راح تهبل، راح تفقد ثقتها في نفسها. يا اختي هذا تزوجي بيه كيما هكا، كي تولي دمعة وخنونة، كي تولي دمعة وخنونة خويتي يا ولي. Non non، ديك يا اختي احكمي يدك هكا، عطيها اللي تهز التليفون وتكتب له ولا تعيط له. ما نسقسيش، نوض شوفي، نوضي على الصباح راح نقول لك قربي لي هنا، نوضي ضربي ديك العدوش، ضربي الدنيا، قدي شعرك، قدي روحك، لبسي لبستك ومكياج، كترولي من المكياج، المكياج كترولي من المكياج. يكذب عليك ويقول لك المكياج ما يحسنش من نفسية المرأة، يحسن من نفسيتك لو كان تكوني ما تعرفيش ديري المكياج، ديري غير الماسكارا، هذاك ال rouge à lèvres magique اطليه اطليه وما تخليش كيما كيكا مطليه. روحي نقول لك حطني هكا سويتو في صبعك وطبطبي عليه باه يجي هكا naturel، وديري فوقو gloss وخرجي شوية تغاشو، اخرجي اخرجي، حطي لغنا اشطح، عيطي، ما تدوريش بيه، خرجي مع صحاباتك وخرجي مع امك، مع خالاتك، مع عماتك، مع بنات عماتك، وقعدي زهاي، ما تعيطيلوش، يعيط عليه عايط وكلب شايط وكي يعيط ما تهزيش عليه. لو كان شوفي جيتي انتي تحبيني صح، وجيتي من ال VIP تاعي صح، وجيتي من les caviars تاعي صح، نقولك حاجة يد الكلب، bloquer عزرين، bloquer، روحي شوفي غيره، bloquer. وشي هذا؟ وشي هذا؟ تلاو يديهم مع اللقمة، تقول اللي خلقهم ما خلق غيرهم، تقول هو أمه ولداته ودارت له السبوع، وانت أمك ولداتك من اللورة وخرات عليك من اللورة وما دارت لك لا سبوع لا والو. ليه؟ عطا الله الرجاجيل راها تطايش، نغيدو نحبو ماشي نغيدو نحكمو كيما كاكا، بعد نبلوكي وما نزيدش نهضر معاه، ما نزيدش نشوف فيه، ونعطي قيمة لروحي، نعطي عزه نفس لروحي. شي الهم ده كلشي انت قدامي مش بالكلاكيت عاد من ندير لك الهريسه في ترمتك، شتيك الهريسه ماشي الهريسه اللي نشريوها عند الحانوت، لا الهريسه نخدموها في الدار هذيك بالفلفل، نحكها لك هاك في ترمتك باش نوري لك نحبو. ما يحبليش يهضر معايا هذاك الغيتاتو، هاني قيمتك اكي انت n'importe quoi، ويني كرامتك هذيك يا اختي؟ وينك انت؟ وين الروح تاعك اللي عطاها لك ربي؟ هذيك فيها كرامة، فيها اكي جزائرية normalement، نيفك هك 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 تمشي ونيفك هك طالع للسماء. مشي نحب واحد ما يحبنيش ويهضر معايا parce que نغيضو. علاه الرخصة ده؟ علاه الرخصة ده؟ الرجل راه عطا الله، الرجاجيل راها تطايش معايا، تخرجي معايا باش تزوزي بيه، ما تزوزي بيه هذا يحطم لك حياتك نفسيا ويدمرك، يدمرك. parce que المراة وش هي؟ المرأة قوية أقوى إماعة في الحب وفي التمنيك، هذا كله أنا راني قدامكم، ما نتحيش للراجل لو كان يكون نعشق فيه الموت. المرأة c'est quoi؟ المرأة الكلمة الحلوة، المرأة الاهتمام، ما تهتمش بالمرأة المرأة راح تدخل بعضها، المرأة راح تهبل، راح تفقد ثقتها في نفسها. يا أختي هذا تزوزي بيه كيما هكا هاكي تولي دمعة وخنونة، هاكي تولي دمعة وخنونة خويتي يا ولي. non non ديك يا اختي احكمي يدك هكا عطيها اللي تهز التليفون وتكتب له ولا تعيط له، ما نسقسيش، نوض شوفي نوضي على الصباح راح نقول لك قربي لي هنا، نوضي ضربي ديك العدوش، ضربي الدنيا، قدي شعرك، قدي روحك، لبسي لبستك ومكياج، كترولي من المكياج، المكياج كترولي من المكياج. يكذب عليك ويقول لك المكياج ما يحسنش من نفسية المرأة، يحسن من نفسيتك لو كان تكوني ما تعرفيش ديري المكياج، ديري غير الماسكارا، هذاك ال rouge à lèvres magique اطليه اطليه وما تخليش كيما كيكا مطليه. روحي نقول لك حطني هكا سويتو في صبعك وطبطبي عليه باه يجي هكا naturel، وديري فوقو gloss وخرجي شوية تغاشو، اخرجي اخرجي، حطي لغنا اشطح، عيطي، ما تدوريش بيه، خرجي مع صحاباتك وخرجي مع امك، مع خالاتك، مع عماتك، مع بنات عماتك، وقعدي زهاي، ما تعيطيلوش، يعيط عليه عايط وكلب شايط وكي يعيط ما تهزيش عليه. لو كان شوفي جيتي انتي تحبيني صح، وجيتي من ال VIP تاعي صح، وجيتي من les caviars تاعي صح، نقولك حاجة يد الكلب، bloquer عزرين، bloquer، روحي شوفي غيره، bloquer. وشي هذا؟ وشي هذا؟ تلاو يديهم مع اللقمة، تقول اللي خلقهم ما خلق غيرهم، تقول هو أمه ولداته ودارت له السبوع، وانت أمك ولداتك من اللورة وخرات عليك من اللورة وما دارت لك لا سبوع لا والو.